حسون انا اخذ الطاولة وقضي. وينه؟ ما قاعد اشوفه. انت عمي هذاك فوق السطح وقضي حسن يطير. جوجو، شو نسوي؟ بسرعة خلي كضه. هذاك شلكيك على قضى الطير. صدق كان كيكي الكال مال اسمه يوم ولا اتعشى بالكنتاكي. الله، هذا الاحمر يتباع ببنقه. امشي امشي. لك هذا كض الطير مالي حسون، نوب شعره ورقه. خليني اروح للبيت. ذولا كضوا الطير مالي، لو دق الباب عليهم خلي يعطوني اياه. ها شنو جايك يا معود؟ فلشت الباب يا معود، يجي هناك. ها وسام، فلشت الباب. اخوي حمودي، اخوك حسون كض الطير مالي وشعره ورقه، فدوه اروح لك، ما تروح تجيب لي اياه؟ وسام، صدق كذب؟ هو طير لمونه.